تنافر الأزواج الإلكترونية لطبقة التكافؤ. نموذج جيليسبي فيا سبير إما يكون عنده ماذا؟ عذرا، إما يكون عنده تمثيل خطي، تمثيل مثلثي، أو تمثيل ماذا؟ فضائي أو رباعي الأوجه. أهم القواعد المتبعة في هذا النموذج. الآن قال نهتم بالأزواج، قال نهتم فقط بالأزواج الإلكترونية الموزعة حول الذرة المركزية. معناتها هذا زوج إلكتروني وهذا زوج إلكتروني وهذا زوج إلكتروني. في نموذج جيليسبي يهتم فقط بهذه الأزواج، لأنها هي التي تحدث ماذا؟ بينها التنافر، وهي التي تحدد لنا ماذا؟ الشكل الهندسي من خلالها. قال نعامل الرابطة التكافؤية الثلاثية والثنائية على أنها أساسها ماذا؟ رابطة أحادية. ما معناه؟ لدينا لويس أعطى لنا ماذا؟ رابطة بسيطة ورابطة ثنائية، وأعطانا ماذا؟ رابطة ثلاثية. بينما جيليسبي قال هذه الروابط في ثلاثة استعملها وكأنها ماذا؟ رابطة بسيطة، لا يهمه إذا كانت، المهم يكون عندك أزواج إلكترونية تتنافر فيما بينها، يهمه التنافر، ما يهموش ماذا؟ هنا يهمنا لتحقيق القاعدتين الثنائية أو الثمانية، لكن هنا يهمنا ماذا؟ التنافر بين الأزواج. إذن تصبح هذه بدون معنى عند ماذا؟ جيليسبي. قال التنافر بين زوجين إلكترونيين حرين أكبر من التنافر بين زوج إلكتروني حر وزوج رابط، وهكذا. الأخير صح. التنافر بين زوج إلكترونين حرين، معناتها لدينا زوج إلكتروني حر مع زوج إلكتروني حر، أكبر من التنافر بين إلكترون حر وزوج رابط. إذن زوج إلكتروني حر مع زوج إلكتروني رابط. وهذا الأخير، يعني هذا التنافر الموجود هنا، أكبر من التنافر بين زوجين إلكترونيين رابطين. إذن عندي زوج رابط مع زوج رابط، لدينا هنا تنافر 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 تنافر. لو وزعنا هذا التنافر على مخطط مثلا، يكون هذا المخطط إذن قوة التنافر بين زوج إلكتروني حر مع زوج إلكتروني حر أكبر من قوة التنافر بين زوج إلكتروني حر مع زوج إلكتروني رابط. وهذا أكبر تنافر من قوة تنافر زوج إلكتروني رابط مع زوج إلكتروني رابط. معناته هذا التنافر أيضا يلعب دور في الشكل الهندسي ماذا؟ للجزيء. إذن مثلا هذا لدينا زوج إلكتروني حر مع زوج إلكتروني ماذا؟ رابط. هذه قوة التنافر موجودة هنا تكون أكبر من التنافر اللي موجود بين الزوج الإلكتروني الرابط مع الزوج الإلكتروني الرابط. إذا لدينا مثلا هنا 1 وهنا 2. إذن قوة التنافر F1 أكبر من قوة التنافر بين F2. وهذا يلعب دور في ماذا؟ في تكوين الأزواج أو الشكل الهندسي للجزيء. هذه بالنسبة للقاعدة ماذا؟ رقم 3. الآن نبدأ بشرح ماذا؟ نموذج جيليسبي. ماذا يقول النموذج؟ قال لدينا في الجزيء الذرة المركزية محاطة بماذا؟ أزواج إلكترونية ترابطية. إذن هذا زوج إلكتروني ترابطي، زوج إلكتروني ترابطي،
هذا زوج إلكتروني ترابطي نرمز له بالرمز ماذا؟ X. ولدينا أزواج إلكترونية حرة أزواج غير ترابطية نرمز لها بالرمز ماذا؟ إن هذه الأزواج المشحونة كهربائيا شحنة سالبة تتنافر فيما بينها مما يجبر الجزيء شكلا هندسيا محددا في الفضاء. معناتها يختلف هذا الشكل الهندسي حسب عدد الأزواج الرابطة وغير الرابطة التي هي ماذا؟ الحرة. الآن الصيغة التي قدمها لنا جيليسبي هي ماذا؟ X A X N و M. لتبسيط دراسة هندسة الجزيئات يقترح هذا النموذج الترميز الآتي للجزيء. الA قلنا عليها هي الذرة المركزية، الإكس هي الأزواج الرابطة. إذن الآن هذا هو عدد الذرات المرتبطة بالذرة المركزية أو هو عدد ماذا؟ الأزواج الرابطة. الأو هو ماذا؟ الأزواج الإلكترونية الحرة أو غير الرابطة بالنسبة لمن؟ بالنسبة للذرة المركزية. وآن هو عدد الأزواج الغير الرابطة في الذرة المركزية أو عدد الأزواج الحرة. هذه بالنسبة للصيغة التي قدمها لنا جيليسبي. الآن البنية الخطية نتكلموا على هندسة الجزيئات. البنية الخطية يكون لدينا آن لما يكون لدينا آن زائد آم يساوي 2. معناتها نذهب الآن إلى الذرة المركزية مثلا، هذه ذرة الكربون مع الأكسجين. الذرة المركزية تكون دوما هي الذرة التي لديها ماذا؟ أكبر تكافؤ. الزوج أو الرابط قلنا الرابطة بالنسبة لجيليسبي الرابطة الثنائية والثلاثية. عند لويس أو الرابطة البسيطة كلها عند جيليسبي هي رابطة واحدة. إذن يمكن هذه تمثيلها هكذا كرابطة. إذن هل توجد لدينا هنا حسب الصيغة A X N و M هل توجد الأو غير موجود لأنه لا يوجد أزواج غير رابطة. إذن الأزواج الرابطة ما هي؟ لدينا زوج واحد زوجين. إذن صيغة هذا الشكل ما هي؟ هي ماذا؟ A X 2 بحيث يمكن الرسم A X X. هذا الشكل ماذا؟ خطي. ويكون ال X 2 هذا يتمثل لمن؟ البي او H 2 ام جي سي ال 2 سي او 2 وهكذا. الآن نذهب إلى ماذا؟ إلى البنية المثلثية المستوية. البنية المثلثية ماذا؟ المستوية. البنية المثلثية المستوية. الآن بنية مثلثية مستوية لدينا ماذا؟ آن زائد آم يساوي ماذا؟ 3. إذن لدينا A هنا لدينا ماذا؟ A X X X. إذن ماذا يصبح؟ يصبح A X 3 حسب الصيغة ماذا؟ A CL 3 أو BH 3. نذهب الآن إلى ماذا؟ البنية المرفقية. البنية المرفقية نفس الشيء. لدينا ماذا؟ في الحالة الأولى هنا لدينا ماذا؟ لدينا الذرة المركزية الآن تساوي 0 والآن يساوي 1. الآن ماذا يساوي؟ 3 عذرا. المجموع نتاعهم يساوي ماذا؟ 3. نفس الشيء بالنسبة لبي اش والاش. الآن في الحالة O3 أو SO4 أو SO2 يعطيني ماذا؟ الذرة المركزية لديها زوج إلكتروني واحد
مثلا الأس أو دو الأس أو دو. بنية رباعي، بنية رباعي الأوجه. إذا لدينا ماذا؟ n زائد n تساوي 4. بنية رباعي أوجه. إذا مثلا SI لدينا F من هنا و F من هنا. إذا هنا لدينا ماذا؟ F مثلا هذا ال SI، هنا لدينا F هذا SI، هنا لدينا ماذا؟ F، هنا F F. الأوجه الأربعة يقول رباعي أوجه. لدينا هنا الوجه الأول، الوجه الثاني، الوجه الثالث يكون في الخلف هكذا، الوجه الرابع يكون في الأسفل. إذا الرباعي الأوجه. هاوليك الوجه الأول، هذا الوجه الأول، الوجه الثاني، الوجه الثالث يكون في الخلف، الوجه الرابع يكون أين؟ في الأسفل. إذا لدينا ماذا؟ رباعي الأوجه منتظم. أو لدينا هنا لدينا أصلها واحد، المجموع نتاعهم دوما يساوي ماذا؟ n زائد m يساوي الحالة الأولى لدينا n يساوي 0، m يساوي 4، المجموع 4. الحالة الثانية n يساوي 1 والm يساوي عذرا الm تساوي هنا 0 وهذه تساوي ماذا؟ 4. الآن ب3 والآن ب1، المجموع أيضا ماذا يساوي؟ يساوي 4. بنية هرمية مثلثية. هنا نلاحظ أن الذرة المركزية موجودة أين؟ موجودة في مركز الهرم أو في مركز المربع الرباعي، بينما في البنية الهرمية المثلثية نلاحظ أن الذرة المركزية مثلا P، هيديك P أو لك CL لديها O هنا، إذن تكون ماذا؟ موجودة في قمة الهرم. الآن في البنية المرفقية لدينا ACL2 أو H2O، إذن هذا ماذا؟ S، هذا Cl وهذا Cl، عبارة عن مرفق، وصيغتها ماذا؟ AX2 و2، بحيث الآن يساوي 2 والآن يساوي 2، إذا المجموع نتاعهم أيضا يساوي 4. هما المجموع n زائد m يعطيني ماذا؟ 4.